السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق أثاث الثقة، كما عودتكم أثاث الثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre Galaxy اللي درنا فيها la garde-robe تاعها 2 متر 50، خدمناها ب la couleur wengé. هذه ال wengé راهي à la mode على كل حال، les finitions تاع اللوح يبان. درنا فيها deux portes à panneaux و deux portes بالزجاج. تاع الزجاج هنا درنا ال motif تاعها cadrement كاع بال bois. الزجاج تاعها خدمناه ب l'incision motif. نعاودو نروحو ل à panneaux تاعها اللي درناه شكل بيارة اللي خرجت الله يبارك خاوتنا. و toujours la garde-robe تاعها فيها 2 متر 50، العلو تاعها فيها 2 متر 20 اللي خرجت اول الله يبارك، وخدمناها في quatre portes. بعد ما شفتوها من برا الشكل الخارجي نروحو للشكل الداخلي. نبداو منها بسم الله. و toujours راهي تركيه، هنا درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. هنايا مكتوبة بي حاجة solide وحاجه dure. نروحوا للوسط تاعها، الوسط تاعها اللي درنا فيه 3 séparations. كي نقولوا 3 séparations يسمى درنا فيه deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. هنايا درنا فيه طاجيره، هنا تجي ال tringle تاعك تلفت خيرك يلا. نزيدو نروحو لباب ال quatrième. باب ال quatrième كذا ومثلي اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. ثاني تلفت خيرك يلا، 1 2 3 4 5. الله يبارك. ال côté هنا درنا 60 على جال les costumes les tailleurs داخل باش ما يتكرفسوش. كيما تحط ال manteau تاعك ولا costume كيما تحطو كيما يبقى، هنا ال motif يبقى هو هو. خاوتي واش نقول لكم، زيدوا شوفوا معانا le lit تاعها اللي خرج ثاني يتابع مع la garde-robe. درنا هنايا مخدوم grand dossier كاع بال bois، هنا خدمناه بال antitache ودرنا له ال motif تاع la pierre على حساب la garde-robe ثانيك. البوك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نزيدو نوريكم les petits dossiers تاعها. ال petit dossier تاعها يخرج في ال simple اللي خرج ثانيك الله يبارك. هانيكم خاوتنا تشوف la couleur على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit. نزيدو نروحو les tabliers تاعها خاوتنا. tabliers تاعها هانيكم خاوتنا، درنا لهم هنا ثانيك motif. هنا قاعة زجاجية في ال noir وال tiroir تاعها يلفت خيرك يلا. هاوليكم خاوتنا و finition وحدة. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. la coiffeuse تاعها اللي خدمناها style bureau ومخدومة كاع bois. درنا فيها 5 tiroirs و motif واحد. واش تشوف في la coiffeuse؟ La table de nuit خدمة وحدة بسم الله. فيها tiroir 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا خاوتنا. و toujours راهي تركية. هانيكم خاوتنا حاجة من نوع رفيع. وخاوتي خواتاتي هذه la couleur wengé راهي مطلوبة بزاف وراهي à la mode. هنا درنا لها قاعة زجاجية في ال noir، هنا كذا ومثليه وهنا كذا ومثليه. و l'encadrement تاع la coiffeuse كاع bois rouge. والمتابعين تاعنا ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre. و toujours عن اثاث ثقة واش نوجدو جديد انا نجيبوه لكم وانتم تزيدوا تعطونا راي براي ونديرو راي ان شاء الله. خاوتي خواتاتي نقول لكم السعر تاع هذه la chambre اللي درناه ب 14800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. toujours اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. المشاهدين تاعنا نعاودوا لكم le parc، le parc يبقى toujours promotion. هذا le parc اللي ما يعرفوش نزيدو نعرفوه به. هذا le parc واش فيه؟ فيه matelas D 30 sommier coffré كاع bois. Porte-manteau، l'importation، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش. Au lieu كان يتشري ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ ان شاء الله تكون عجبتكم هذه la chambre Galaxy اللي خرجت قوه، الله يبارك. وماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل وزيدوا تشوفوها بعين الاعتبار وتعطونا رايكم. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله نتنال اعجابكم هذه ال chambre ان شاء الله. واش نقول لكم خاوتي؟ Toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا من les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.